السلام عليكم. كثير منا يحتاج إلى ترجمة صفحة مثلا على الفيسبوك أو صفحة على الإنستغرام، أو مثلا تأتيه رسالة على الواتساب بلغة غير لغته، فبالتالي يحتاج إلى ترجمة هذه الصفحة. وطبعا أحيانا هو يلجأ إلى بعض التطبيقات، يعني تطبيقات الترجمة. لكن في هذا الفيديو احنا راح نشرح الآن طريقة سهلة وبسيطة لترجمة أي صفحة، سواء على الفيسبوك أو على الإنستغرام، أو حتى ترجمة صفحات على اليوتيوب أو على التليجرام أو أي تطبيق آخر. يعني في أي مكان ممكن أنت تترجم أي صفحة تريدها من أي لغة إلى أي لغة. يعني أنت لغتك العربية تحتاج إلى ترجمة عديد من اللغات إلى العربية، فبالتالي يعني هذه الطريقة سهلة جدا، وبضغطة واحدة بإمكانك يعني ترجمة أي صفحة موجودة على جهاز الهاتف لديك. طبعا احنا راح نذهب إلى الشرح العملي الآن، ولكن أرجو إنه اللي لسه ما اشترك في القناة يشترك في القناة، وأتمنى إنكم تشاهدوا الفيديو للنهاية علشان يعني نسبة الاحتفاظ بالجمهور. وأرجو أيضا إنكم تعملوا لايك، واللايك مهم كثير. أشكر الجميع لمتابعة هذه القناة، وإلى الشرح العملي الآن. الفيسبوك مثلا، هنا هذه الصفحة هي صفحة البروفايل الخاص بأبو أسامة. طبعا إحنا إذا بدنا نترجم هاي الصفحة نضغط هنا ضغطة طويلة على المربع، بيجينا هنا ترجمة، نضغط على الترجمة. طبعا أنت هنا بدك تختار اللغة من العربية إلى أي لغة بدك إياها. هنا ممكن تغير اللغة. لاحظ هون موجود الآن اللغة الألمانية، تم ترجمة هذه الصفحة إلى اللغة الألمانية. الآن إذا بدنا نغير هذه اللغة إلى لغة أخرى، هنا بيعطينا جميع لغات العالم. مثلا نخليها الأوكرانية، لاحظ بترجم لك نفس الصفحة إلى الأوكرانية. لو بدنا نترجم صفحة أخرى مثلا إلى أسفل، ننزل إلى أسفل. مثلا هذه بدنا نترجم هاي الصفحة إن مع العسر يسرا، نضغط بنفس الطريقة على المربع هذا ضغطة طويلة، ويجينا ضغطة، نضغط هنا على الفيسبوك مرة أخرى، نضغط ضغطة طويلة هون وبنعمل ترجمة، نضغط على ترجمة. بنلاحظ إنه بترجم لي هذه الصفحة إلى اللغة الأوكرانية. إذا بدنا نغير اللغة بنغير من هون لأي لغة إحنا بدنا إياها، مثلا إلى الأردية أو الكورية. لاحظ ترجم لي الصفحة إلى اللغة الكورية. هلا بنروح إلى اليوتيوب مثلا، نروح إلى اليوتيوب، نضغط هون على اليوتيوب. ممكن إحنا طبعا نستعمل هذا الموقع أو هاي الترجمة كمان. هون مثلا إذا أنا بدي أترجم هذا العنوان، مثلا هذا العنوان بالعربي أريد أن أترجمه إلى أي لغة أخرى، نضغط هنا ضغطة طويلة ونضغط على ترجمة. لاحظ بترجم لي إياها إلى اللغة الكورية. وإذا أنا بدي أغير اللغة هاي لترجمها إلى لغة أخرى، نضغط هون على اللغة
وبنضغط على أي لغة بدنا إياها، مثلا الألمانية. بالتالي بغير لي هاي الصفحة. هو يعطيك ترجمة لصفحة واحدة فقط، صفحة واحدة فقط. هلا بنروح مثلا إلى الواتساب أو التليجرام. نروح إلى التليجرام. نضغط على التليجرام. هون في عندي هاي القناة باللغة الروسية. بدي أترجم هذا الكلام باللغة الروسية إلى مثلا العربية أو أي لغة أخرى. نضغط هون ضغطة طويلة، يجينا هون الترجمة. نضغط على ترجمة، بيعطيني هنا الروسية إلى الألمانية. لاحظ، من الروسية إلى الألمانية. إذا بدي أغير هاي اللغة، بدي إلى لغة أخرى، مثلا إلى الكورية أو العربية أو أي لغة، لاحظ ترجم لي هاي الصفحة إلى اللغة الكورية. وهكذا بإمكانك طبعا تترجم عدة صفحات أو أي صفحة موجودة على هاتفك في أي موقع في أي تطبيق، ممكن تترجمها إلى أي لغة أنت حابب يعني إنك تشوفها، سواء لغتك أو أي لغة أخرى. لو رحنا إلى تطبيق آخر اللي هو مثلا الانستغرام. حابين مثلا نشوف بدنا نترجم هذه الصفحة مثلا. نضغط هنا على هذا المربع. مرة أخرى بنرجع إلى الانستغرام. نضغط على المربع ضغطة طويلة ونضغط على ترجمة. فبالتالي هو ترجم لي من العربية إلى الكورية. نفس الصفحة اللي كانت بالعربية ترجمها إلى الكورية. حابين نغير اللغة، بنضغط هنا على الكورية وبنختار أي لغة، مثلا الألمانية. راح يترجم لي هاي الصفحة باللغة الألمانية. لاحظ. أتمنى أنكم تستفيدوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.